كبار النجف على المايك. كبس الفرخ بغداد بش للمكتبة وحصرناه بالمكتب. مكبسل ندري بيك تزور علينا وعليك ما نعتب. اعطينا نيتشه ونطلع لك راتب، وتستاهل مضاعف، تستاهل لان طيزك حلو كبير وابيض ومرتب. شي اكيد ابو درع اخوي المؤسس وانا الكاتب. مكبسل شنو حبيبي ما غزر بيك المليح، قمت تبش علينا ونحصرك وتدور صليح، ما نحترمك عجلة حملح. قلك انت ما تعرف الشد مكبسل، والله انت بس بالنية فالح. اقول لك مكبسل عير حلو وجنه شكليت وبعده جديد وبالباكيت. مكبسل بشو قام يصيح ابو حير حمنتي عذيت، ابو درع بي سويت، يشتر علي ذا قبيت. اقول لك مكبسل من نشد ويانا لا تضوج راح نعطيك استراحة، امك صدق على العير مرتاحة، خرب عرض خيتك شلون شايلة الناحة. مكبسل من ورصك ابو درع ما تدري قرينا عليك الفاتحة. اقول لك مكبسل بعد شغلة ثالثة، صدق ابو درع مغتصبك يقولون بالمحل، ولك قواد جابك علي بالربط، انا وين وانت وين، انا بالربط فطحل، ما تدري باخوي ابو درع بالربط فحل. اقول لك مكبسل نصحك نصيحة لوجه الله، لا تخلي راسك براسنا ترى تنسحل سحيل. بلعب كل رحابة الصدر فرخ بغداد مكبسل ابو الموطة، هذا مايك خفيف لطيف يعبر عليك ويشك طيز طيزك ورد لا تظل نايم. ابو العيورة لعيون ابو درع ولعيون النجف جواد شاو.